في هذا الفيديو راح أبين لكم الاستخدام الأمثل للسرعة في كرة القدم وكيف ممكن تزيدوا من سرعتكم بشكل فعال. السلام عليكم. للجديد على القناة أنا عبد الله أبو ناهي، صاحب أقوى محتوى تعليمي لمهارات كرة القدم في الوطن العربي. اليوم راح نتكلم عن أكثر موضوع انطلب مني منذ بداية مسيرتي في عالم اليوتيوب، وراح أتكلم في بعض النقاط الأخرى اللي بتهمني وبتهمكم، وأحكي لكم إيش في هذا الظرف، بالإضافة لجوائز قيمة كهدية شكر وعرفان لكم ولاهتمامكم في المحتوى اللي بقدمه. فأنتم أقوى جمهور مثقف وحاب يستفيد ويصنع شيء في حياته. فتعالوا معي نغير مفاهيم كرة القدم في هاي المنطقة. بس قبلها خليني أحكي لكم سريعا إيش قصة هذا الظرف. قبل بضعة شهور صار معي مشكلة في مكان عملي، ويشهد الله ظلمت فيها ظلم كبير، وانتهت المشكلة سكر الموضوع، ولكن الظالم ظل يلف ويدور 3 أشهر ويسعى لقطع مصدر دخلي الأساسي، إلى أن تفاجأت قبل حوالي أسبوعين من هذا اليوم بهذا الظرف اللي استلمت فيه خبر إنهاء خدماتي. قدر الله وما شاء فعل، ولن أتطرق للموضوع أكثر من ذلك. الرزق من الرزاق. وسبحان الله، خلال الأسبوع الماضي وفي غضون يومين فقط وقعت 4 عقود شراكة في مجال صناعة المحتوى واليوتيوب. الهدف من الموضوع وسرده إني أحكي لكم إني الآن متفرغ تفرغ كامل لليوتيوب وصناعة المحتوى، ومن ناحيتي راح أبذل أقصى طاقتي أعطيكم محتوى ما عمركم شفتوا له مثيل في عالم اليوتيوب والسوشيال ميديا. والدور الأكبر عليكم وكل عشم فيكم، وثقوا تماما إنه القيمة اللي بتاخذوها مني هي نتاج ساعات وأيام وأسابيع من الإعداد والبحث والعمل. والكرة الآن في ملعبكم، ودعمكم هو نجاح إلي وإلكم. نرجع لموضوعنا الأساسي، السرعة في كرة القدم. بصراحة كنت بحاول أتجنب الكلام عن هذا الموضوع لفترة طويلة، من كثر ما الموضوع كبير وشائك وفيه كمية تفاصيل رهيبة، ولكن راح أحاول أعطيكم الزبدة قدر الإمكان. طيب، خلونا نقسم السرعة حسب استخداماتها. أولا بالنسبة لحارس المرمى، المدافع، ولاعب خط النص، والمهاجم. طيب إيش هي السرعة بمفهوم كرة القدم؟ هي الانتقال من مكان إلى آخر بأقصر فترة زمنية ممكنة، سواء كان بخط مستقيم لمسافات طويلة أو بتغيير الاتجاه والسرعة في مسافات قصيرة ومساحات ضيقة. طيب هل أنا محتاج السرعة؟ وأي نوع من أنواع السرعة؟ بالنسبة لحارس المرمى فما بيحتاج لسرعة الجري ولا للتغير بالاتجاه والسرعة بقدر ما بيحتاج لسرعة ردة الفعل والقوة الانفجارية اللي بتوفر عليه الوقت الكافي لأنه يوصل للكرة في الوقت المناسب، حتى لو كانت عبارة عن أجزاء من الثانية. ففي كرة القدم أجزاء من الثانية بتصنع الفارق. أما المدافع فبرأيي لابد أنه يتمتع بسرعة جيدة، وكذلك المهاجمين. فالهجمات المرتدة والتمريرات خلف المدافعين تتطلب سرعة المدافع في العودة إلى مرماه، وعلى النقيض أيضا سرعة المهاجم في الابتعاد عن المدافعين. ولكن الأهم منهم كلهم ولاعب خط النص، وهنا أنا بتكلم تحديدا عن الجري الممزوج بالتغير في الاتجاه والسرعة. ولو رجعنا لكثير إحصائيات راح نلاقي إنه لاعبي خط النص هم أكثر ناس بيقطعوا مسافات في الملعب. مش بس هيك، بل إنه الأدوار المطلوبة منهم تتطلب مرونة عالية جدا، وتسارع وتباطؤ، وتغير في الاتجاه والسرعة، وقوة انفجارية عالية طوال فترة اللعب. فهو فعليا الخط الواصل في بناء الهجمة من الدفاع إلى الهجوم. طيب نيجي للجزء العملي، كيف أزيد من سرعتي؟ راح أحط لكم تمارين راح تفيد كل واحد فيكم حسب احتياجه. في هاي التمارين بنركز على القوة الانفجارية اللي بتهمك في التسارع والتباطؤ والارتقاء، وبتفيد جميع المراكز. أما هاي التمارين فبتحسن من قدرتك على تغيير سرعتك واتجاه حركتك بشكل مفاجئ، وبتفيد جميع لاعبي خط النص بالأخص، وكذلك المهاجمين. أما هاي التمارين فهي مزيج بين القوة الانفجارية والتغير في الاتجاه والسرعة، بالإضافة للتوازن. وبلا شك فهي ضرورية لكل المراكز، وعلى رأسها المهاجمين ولاعبي خط النص.
طبعا هذا الشيء بسيط، وإن شاء الله راح أحط لكم تمارين أكثر لكل مركز وللاعبي الفريستايل أيضا على حسابي على انستغرام وتيك توك. طيب الآن إجا وقت إني أشكركم على كل الدعم اللي قدمتوه، وعلى تعليقاتكم الرائعة ومشاعركم الصادقة، وعلى إيمانكم بما أقدم من محتوى. وبهاي المناسبة جايب لكم 5 جوائز ل3 فائزين. الفائز الأول راح ياخذ الكرة الرسمية لدوري أبطال أوروبا 2021. أما الفائزين الثاني والثالث راح ياخذ كل واحد منهم تيشيرت وكاب من دريبل ستور، وعليه التقييم اللي بيختاروا الفائز لمهاراته، بس تشرحوش كتير. كل اللي عليكم انكم تعملوا منشن لأكثر صديق مهاري بتعرفوه على هذا البوست في حسابي في الانستغرام، وتعملوا فولو أو متابعة لحسابي وحساب دريبل ستور على الانستغرام. راح أحط لكم رابط الحسابين والبوست في الوصف أسفل الفيديو. راح يتم الإعلان عن الفائز في الفيديو القادم اللي راح ينزل على قناتي في اليوتيوب وعلى حسابي في انستغرام. وأخيرا بحب أشكركم على ثقتكم في هذا المحتوى، والقناة قناتكم. اكتبوا لي عن إيش بتحبوا أتكلم في الفيديوهات الجاية في التعليقات أسفل الفيديو، ولا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة، واللي ما فعل جرس التنبيه فعل جرس التنبيه الآن عشان يوصلكم كل جديد. السلام عليكم.